هذا ميساج للكفار والملحدين والناس اللي ما تمن بحتى دين. انتي حر في تفكيرك مانيش اللوم فيك، ما اعطيني فرصة نفسر لك باللوجيك. قبل ما تجادل في الايات وتكذب الرسل، قبل ما تنكر في ربي وتنكر في اللي خلقه الكل. ثبت مليح مرة في اللي داير بيك، كيفاش تشم تحس تسمع وتخسر بعينيك. اخسر للخلق للجبال للسماء والنجوم، الناس الكل تموت اسأل روحك شكون اللي يدوم كل يوم. وحده يجيك النوم، قولي شكون خلاك ترقد وشكون خلاك تقوم. اسأل طفل صغير مازال كي حل عينيه بحذاك، قولو اول ما تولدت شكون اللي بكاك. قولو كي كنت في كرش امك شكون رعاك، مالغري 9 شهور وحدك وما فما حد معاك. اسأل مريض ما عندوش حق الكلينيك، قولو شكون اللي نجاك كي ما لقيتش اللي يداويك. اسأل اللي تخاوي تجبر وقت اللي كسب العرش، قولو شكون بالمرض خلاك تتعذب فوق الفرش. اسأل الارض اللي عطاك قول لها شكون رواك، واسأل اصحاب شكون بالماء عباك. واسأل الجبال اللي تراها شامخة فوق، قولو يا جبل شكون اللي علاك. اسأل جن مجنون اللي تملك انسان، قولو شنو يصير فيكم كي واحد يقرا علينا القرآن. اسأل اللي عاشر الانبياء والرسل عن المعجزات اللي صارت قدام الناس الكل. شوف بعينيك قداش من دليل تذكر في القرآن والتوراة والانجيل. جيت بالحجة توا بالمنطق والعلوم، نحاول نبسط كلامي باش ليكزامبل يكون مفهوم. خويا القاعدة تقول وقت اللي نحكو في هالموضوع كي يبدا ما فماش الصانع ما تلقاش المصنوع، يعني من غير الخالق ما فماش مخلوق. الوغ وجودنا دليل باللي فما ربي الفوق. نعرف لي باش تسألني الوغ شكون خلق الله، ما لا اسمع كلامي للاخر وركز معاه. بار اكزامبل انا الصانع وصنعت الدبابات، بيان سور انا وهي ما عناش نفس الصفات. انا بشر نتكاثر ونموت كل عمر يقدم، وهي جماد تضرب بالمدفع وتهدم. انا نخمم ونعبر ونجم نصنع حاجات، وهي تصلح الحاجة واحدة في جميع الحالات. الوغ تخلقنا عنا اوبجيكتيف، مش بالضرورة صفاتنا وصفات اللي خلقنا تكون كيف لوجيك. كي يكون الخالق لم يلد ولم يولد واللي مش لوجيك، معتقداتك كملحد عبر العصور تزرع الايمان في الانسان، باللي كان يعبد في ربي واللي يعبد في الاصنام، باللي كان يعبد في الشمس واللي يعبد في البقر. ما كلهم عبدوا اله هكا اتفقوا البشر. اسكو كلهم غالطين والكلهم اغبياء، وانتم الملحدين المثقفين والاذكياء. ما لا عندي ليكم شويه سؤالات، ونحب الفيلسوف فيكم يقدم لي اجابات. ماكم تمنوا بنظريه تطور الجينات، قلتوا عن طريق الصدفه توجدت هالحياه. ما لا نطلب منك تحليل وتفسير، كانت نجم تكذب نظرية الانفجار الكبير. نظرية ما عاد فيها حتى شك، النظرية اللي عليها اتفقوا علماء الفلك تثبت باللي الكون يتوسع ويتمدد، يعني بدا من نقطة واحدة في وقت سابق محدد. نقطة كتلتها ما توفاش الحجم متاعها صفر، قولي شكون اللي خلاها تنفجر. ماله قبل ما نحكي بالاحساب والارقام لازم تقرا الآية 101 من سورة الانعام. الوقت والمادة ظهروا نتيجة الانفجار، لو فما طرف اخر فوق كل اعتبار، طرف عاقل على كل شيء قدير، والدليل في الاعجاز مع لحظة التفجير. خاطر غلطة بجزء من مليار ثانية في التوقيت سيسيغ تخلي الكون بكله يدخل في حياة. اما تتفرد وتتجدد المجرات الكونية، ولا تتحطم وتتدمر بمفعول الجاذبية. الاكتشاف هذا اللي وصلوا له اليوم العلماء، نزل على الرسول ايات قبل 1400 سنة. اعجاز في الخلق والقرآن يبان لهنا، كي تلقى الحديد في الارض بنسبة 90%، يعني العلم اثبت لي الكون له بداية، والقاعدة لنا تقول الكل بداية نهاية. خلى كبر الملحدين ولوا في الاخر مؤمنين، والكل هتتذكر اعتراف تشارلز ماروين. خاطر العلم عمره ما يوصل للالحاد، كانت تحب اقرا النظريات وتعمق في الابعاد. تلقى باللي الفرق بيناتنا في التسميات، اما عنا بخاسك نفس التحليلات. بار اكزامبل احنا اللي منه اللي خلقنا هو الله، وانتم تقولوا خلقتنا الطبيعة والجينات. احنا نقولوا لا شيء فوق الله، وانتم وصلتوا نفس المعنى في جميع الحالات. يعني الفرق في المصطلحات والتسميات، اما امنا بخاسك بنفس المعتقدات. امنا باللي خلقتنا قوة عظمى صنيعة، احنا سميناها ربي وانتم سميتوها الطبيعة. جينات هكا الخالق سميتوه، عنده 99 اسم ولا اسم فيهم انطقتوه. بالظلم تهمتوه انقذتوه، جادلتوا في ايات ومعجزات وانكرتوه. جيتوا تكذبوا وتكذبوا من غير حتى برهان، باللي باش تجادل
ما تقنعش كيتو انا صغير في العمر اما كبير في التخمام. ركز معايا بحول الله ما يولي عندك ايمان. تصور جاو الناس الكل ملحدين حد ما يمن بربي لا بالشريعة لا الدين. سي سيغ يحكم قانون الغاب ثيوبة وكلاه مادام ما فماش عذاب وما فماش نهار الحساب. خوي ياكل ضعيف والرحمة ما فماش. قولي شنو المانع باش ما تسرقش وما تسناش. قولي شنو المانع باش ما تطيش امك وبوه مادام تمن باللي ما فماش ملايكة يتبعوه. باش تعرف قيمة الدين وقيمة العقاب خاطر من خيرهم سي سيغ يكون مسيرنا الخراب. فين يكثر الفساد ربي يبعث رسول باش يذكر اللي كل انسان في الدنيا هذه مسؤول. في الكتب وصانا بالرحمة للغير وصى لي عنده الفلوس باش يعاون خو الفقير. باش نبعدوا على الفتنة يكون بيناتنا كان الخير. ما يفرقناش بليس ونكونوا متكافلين. ما نسرقوش ما نكذبوش ونبروا بالوالدين. هذا اللي شاف في الكتب واللي وصانا عليه الدين. حتى ولو ربي ما فماش كيما قالوا الملحدين رابحين دنيتنا خاطر عشنا محترمين. اما انتوما الخاسرين في كلتا الحالتين. كي يطلع ربي موجود في النار تكونوا خالدين. تعيشوا دنيتكم ما غير ثقة العباد خاطر حتى معتقد ما يمنعكم من الفساد. في ساعة ما تعيشوا حالة يأس وانهيار. هذاك علاش عند الملحدين أعلى نسبة انتحار خاطر ما عندكمش كيفنا الإيمان باللي يصير منه اللي باش يفرجها الرحمن. تخيل نهار تلقى المورة دايرة بيك وانتي وحدك ضعيف. قولي ليش كنت تدعي باش ينجيك وانا صايب باش تغرق في البحر فات الفوت. لو تفهم كلامي كي تحس روحك باش تموت. خروا بيك لي سيطروا على العلام والمال. ردوكم اول ناس باش تمن بالمسيح الدجال. الفلاسفة اللي قالوا لك تخلقنا من العدم اشترهم الليميناتي او بالاحرى جماعة الهرم. ما نحبش نزيد نطول في الغناية خاطر نحبك تركز من البداية للنهاية. لا دلال عطيتهم لك عندي فيهم ثقة لو اني نجم نبقى نفسر حتى 20 دقيقة. مادام مازال الوقت حل كتاب القرآن أبسط ليمانة لازم تمن بالرحمن. اسمي محمد في الراب كيتو ان جوست عملت التيتر فماش مصورة قدام عيني كتبانة. لازم تراجع حساباتك مش بالسيف تقتنع انتي حر في حياتك. هذاك علاش حكيت معاك باحترام. حبك تعرف باللي الكفر أكبر حرام. اوكي كيتو ان ان شاء الله يكون الميساج واضح. ديديكاس 24 All Star 2011.